شباب، شوفوا لي حساب الاتحاد الكويتي الرسمي شنو منزل. باوع جماعة ابو دياية اهل الباصات. شباب، شوفوا شنو جاي يقولون. يقولون اكثر منتخبين نتمناهم بالمجموعة مالتنا المنتخب العراقي والمنتخب السعودي. يقولون منتخبين ولا مرة فازوا على المنتخب الكويتي بالكويت، لا المنتخب العراقي ولا المنتخب السعودي فاز على الكويت. ويقولون اذا فازوا تلقاها لو بالصدفة لو بالحظ يلا يفوزون. ليش شباب؟ شني الكويت يلعبون كرة القدم؟ لا صدق، يلعبون كرة القدم الكويت؟ قولونا بالتعليقات، انا ما اعرف هذا المنتخب الكويتي. لا لا، عيب، لا ما زحمة من العالم، كان طقيتكم بزيج الا طير ذاناتكم. جماعة الكويت، عمي قعدوا قعدوا، استكنوا. العراق ياكلك. شوف مكان العراق وانت مكانك وين. شوف له مكان العراق وين، ابيا ترتيب، انت من يعرفك؟ باوع مكان العراق والنوب انت احكي. شرط جماعة الكويت، اعطي كارتونين مشروب الطاقة الانفور للمنتخب الناشئين ويطبون عليكم ويغسلونكم غسل ولبس. ما وديكم المنتخب الاول، لا، بالناشئين نفوز عليكم. اخوان، ولا تنسون تجربون المشروب الطاقة الانفور، مشروب روعة. هذا عنوانهم وهاي ارقامهم، تواصلوا وياهم حتى يدزوا لكم كارتونين ثلاثة، ايش قد ما عندك حطه بالثلاجة واجربيه.